histologically درسون العلماء contain fewer fibril than lamellated bone. Therefore لهذا الشيء بالهيستولوجي يبين darker in hematoxylin and iosine مثل ما موجود بالصورة. زين تخشعون هون عندنا بالصورة. زين عندنا الباندل بون لونه شوية غامق أكثر. ليش؟ لأن بينه fewer fiber وبينه كالسيوم كثير. The fibril هون الارينجمنت ماله at right angle to the sharp piece fiber. ليش؟ حتى تمسك الشارب بيس فايبر. اللاميليتد بين او البون او اللاميلر بون. لاميلر بون هو نوع من الكومباكت بون next to the bundle bone هو اللي يعطي سبورت للبندل بون. some لاميلي ما لللاميليتد بون are arranged قسم منها parallel to the surface. زين and other تكون لنا ايش هاي السيركل لها فيرجن سيستم. يعني قسم منها تمشي ويا السيرفس parallel to the surface. قسم منها لا تكون لنا هاي الحلقات ما لها فيرجن سيستم. مثل ما عم نخشعها بالصورة. البون لاميلي درسوها بالهيستولوجي. There are 3 type of bone lamellae are found. شنو هي البون لاميلي اللي 3 type of bone lamellae غشعوها؟ اللي طبقة الخارجية اللي بغى زي ما سطح العظم يسموها circumferential. اللي تحيط بالعظم باللاميلر بون يسموها circumferential. They are bony lamellae that surround the entire bone forming its outer surface. عندنا الكونسنتريك هاي الحلقات الدائرية اللي كونت لنا لها فيرجن سيستم. هي they form the main bulk of the bone and osteon. إذا المين bulk of osteon and bone هي الكونسنتريك لاميلي. إيش ظلت؟ عندنا الكونسنتريك لاميلي إذا تخشعون الصورة اللي على اليمين أكو بيناتهم انتبهوا للصورة يسموها interstitial lamellae. يعني إيش نوع interstitial lamellae؟ نقصد بها they are lamellae that found between the adjacent concentric lamellae. يعني هون هاي concentric lamellae. هاي concentric lamellae بيناتهم تفوت interstitial lamellae. إذا عندنا البون لاميلي هي 3 تايب. circumferential اللي تحيط السطح الخارجي والمين bulk of the bone هي concentric lamellae وبتوين the concentric عندنا الانترستيشال lamellae. هسه نجي supporting bone. السبورتنج بون لو نجي ناخذ بون انتبهوا صورة الماندبل هذا مقطع داخلي من العظم. العظم اما نجي ناخذ الماندبل او المجزلة من بغى بينه عظم ومن داخل بينه عظم. يعني من جوا لينجوالي بينه عظم ومن بغى بكلي او ليبيالي بينه عظم. ما اذا من بغى ايش نسمينه؟ ليبيال او بكل بليت. من جوا لينجوال بليت بالابر باليتال بليت ومن بغى بكل او ليبيال بليت. هذا ايش يسموها؟ supporting alveolar bone. قلنا supporting alveolar bone is the bone that surrounds the alveolar bone proper وتعطي support to the socket. Consists of cortical plate and spongy bone. السبونجي بون هذا الفراغات مال البون اللي موجوده بوسط البون وتندي وين؟ تتصل ويا البيزل بون مال الماكسيلا والماندبل. السبونجي بون مال الماكسيلا والماندبل يسموها سبونجيوزا. السبونجيوزا تمتد وتتصل ويا من ويا الالفيلر بون بستركشر ايش اسمه؟ سبونجي بون او كانسيلاس بون. هذا الكانسيلاس والسبونجي بون محاط منبغى بكورتيكال بليت. هاي الكورتيكال بليت اذا كان البليت اللي بغى من جهه البكال من جهه الخد يسموه بكال كورتيكال بليت. اذا من جهه اللسان لينجوال كورتيكال بليت. نجي هاي الصوره. اذا كونسيست الكورتيكال بليت او هو هم نوع من الكومباكت بون يشبه اللاميلر بون. consist of outer and inner plate of alveolar process. هذه الكورتيكال بليت الثيكنس ماله وغشعونه vary depending on the location. يعني الكورتيكال بليت مع العظم يعني مرات احنا اما نيجي نشلع السن فنشلع السن نخشع اكو نتوءات عظميه بارزه. هاي النتوءات العظميه اللي من بغى بكل اللي جوا لينجوال هذه غشعوها بالماندبل تكون ثينر ذان سوري بالماكسيلا ثينر ذان ماندبل. اذا اثخن شيء كورتيكال بليت بالماندبل. هاي وحدي. وين غشعنا الثيكنس ماله؟ بالبريمولار اند مولار اثخن. وين نشعه؟ بالماندبل. اذا اثخن شيء هو كورتيكال بليت بالماندبل واثخن شيء موجود بالبريمولار اند مولار. البكال بليت دائما تكون ثينر ذان لينجوال
لان لينجوال تعرف ماستيكيشن فتحتاج فقط بليت ثيك. الكورتيكال بليت in the maxilla the outer cortical plate is perforated. يعني لما نيجي ناخذ الماكسيلا الكورتيكال بليت منبغى تكون perforated by many small opening. ايش راح يطلع؟ through which blood and lymphatic vessels راح يطلع لبرا. but it is dense in the lower jaw. باللور جو ما راح نخشى على هاي الخاصيه، بينما بالابر جو من نجي من جهه الماكسيلا من جهه الاوتر كورتيكال بليت نخشعها مثقبه يطلع منها blood vessels and lymphatic vessels. In the anterior region of both jaw the cortical plate is fused with the alveolar bone proper so no spongy bone is found. يعني هذا البون اللي بالوسط السبونجي بون اللي هو امتداد السبونجوزا مال الماكسيلا والماندبل مفقود بالانتيريور تير، ما نخشعه بين بالابر وباللور جو، بس مجرد عندنا كورتيكال بليت اثنين ملتحمات مع بعضهم مع ايش؟ الفيلر بون بروبر، ما عندنا سبونجي بون. اذا كورتيكال بليت اما نيجي كمحصلينها it is covered منبغى باي بريوستيوم. السبونجي بون او نسميه كانسيلاس بون it is the bone which fill the space. هذا اللي ايش؟ اللي يملينا الفراغات between outer and inner plate in addition to the alveolar bone proper. لان هذه الفراغ انتم تشعرون الصوره اكو هني فراغات بالنص، هذا اللي لونه جوزي بالصوره هذا نسمينه ايش؟ السبونج بون او الكانسيلاس بون. it consists اما نيجي عباره عن ايش؟ هذه بون ترابيكولي with bone marrow space، هي عباره عن سبيسات يسموها هاي السبيسات والفراغات بون ترابيكولي and it is continuous with the spongiosa of the body of the maxilla and mandible. اكو عندنا نوعين من الايش؟ من السبونجي بون. اذا بين سنين يعني مثلا بين lateral وسنترال انسايزر او بريمولار ومولار، اكو اللي موجود بين التيث يسموه interdentال بون. اذا بون between root of adjacent single rooted or multi rooted teeth نسميه interdentال. اللي موجود بون between root of multi rooted يسموه interradicular بون. اذا السبونجي بون بينو نوعين، اكو interdentال واكو interradicular. اما نيجي ناخذ اشعه، بالاشعه راح نخشع بون ترابيكولي، نخشع الماندبل والماكسيلا، اثنين بينو بون ترابيكولي، بس هاي كل وحده مترتبه تختلف عن الاخ. نجي قسموهم العلماء تايب 1 تايب 2. تايب 1 من البون ترابيكولي هي الانتردنتال اند انترراديكولار بون ترابيكولي، غشعوها مرتبه وين؟ in a horizontal in a leader like الرجمي. يعني لما نجي ناخذ راديوغراف نخشع العظم بالابر جو كانما سلم وبينه درجات سلم منظمه ومترتبه زين in a horizontal manner. هذه البون ترابيكولي مال الايش؟ مال السبونجي بون. This is mostly seen on the mandible. زين اجدل عندنا تايب 2 وين نخشعه؟ نخشعه بالماكسيلا show irregularly arranged numerous delicate interdental and interradicular tuberculi. وين اكثر شيء نخشعه؟ بالماكسيلا. اذا بالبدايه سوري لو اخطات بها انا. فاذا بالماندبل هي مرتبه بايش؟ ان ليدر لايك ارينجمنت، تكون ريجولار اند هوريزونتال. وين نخشعها؟ بالماندبل. بينما بالماكسيلا لا، الترتيب مالتها مال الانتردنتال اند انترراديكولار ترابيكول تكون مخربطه ان irregular. basal bone اللي هو الماكسيلا and mandible. The basal bone is located apical to the root of the tooth. يعني الالفيولار بون وين قاعد؟ على البيزال بون. فلهذا نحن مرات من نشلعه للسن راح مع الوقت يذوب الالفيولار بون زين او الالفيولار بروسيس. ايش راح نجي الطخم انتم وين نجي نصنعه للطخم حتى يقف على البيزال بون. It forms the body of maxilla and mandible. Alveolar bone can be resolved with age. مع الوقت يبدي يصير عندنا ذوبان بالعظم، بس لما نشلعه للسن لا، يبدي يذوب كله كامل. اجدل عندنا محل العظم البون مارو، المارو مال العظم. ذا بون مارا غشعونه باليونج ادلت ريد ان كلر، بالاولد يصير يلوش ان كلر. هيستولوجيكلي مين غشعوش بينه؟ زين البون مارو بينه بلاد فورمينج اليمنت يعني ريد بلاد سيل وايت بلاد سيل، بينه اوستيوجينيك سيل تكون عظم، وبينه اديبوز تشو اللي كوننا ايش؟ فات سيل. فاذا ثلاث انواع من البون فورمينج اليمنتس، اوستيوجينيك سيل زائدا اديبوز تشو. هذا البون مارو. البون مارو عندنا نوعين، الريد مارو
يلو مارو مشيله ما مطلوب منكم. نجي البيريوستيوم شويه هاي مهمه. The outside of all compact bone is covered by thin connective tissue membrane. هذا thin connective tissue membrane زين لاحقوا عليها الصوره اللي موجوده في جهه اليمين اكو الاسهم متجهه لايش؟ حرف بي يعني بيريوستيوم. اكو فقط طبق هذا عظم كله هذا عظم زين قاعد على سطح العظم. The outside of all compact bone is covered by a thin connective tissue membrane. ايش سميناه؟ بيريوستيوم. هذا ايش بها؟ rich in blood vessels and nerve. بها اعصاب وبها blood vessels. It is composed درسناها histologically رشعنا بها كولاجين فايبر وبها فايبروبلاستيال وبها bundle of periosteal collagen fiber. هذه الكولاجين فايبر تبدي تخترق العظم penetrate the bone binding the periosteum to the bone. اذا تطلع منها فايبر تجي تدخل داخل العظم هي حتى تمسك البيريوستيوم اللي هي عباره عن ايش؟ كونكتيف تيشو ممبرين يسمينه بيريوستيوم. ايش ظل؟ داخل الكومباكت بون يسموه اندوستيوم. The internal surface of compact bone as well as the entire surface of the cancellous bone. يعني ما بس الكومباكت حتى السبونج بون are covered by single layer of bone cell. ايش نسميها؟ اندوستيوم. الاندوستيوم تتكون من osteoblast cell and their precursor يعني osteoprogenitor cell with thin layer of connective tissue lining inner surface of bone مع connective tissue زي surrounding the bone. ايش ضل عندنا؟ العظم من يجي يذوب حتى يذوب العظم يصير بينه ثلاث شغلات. bone resorption is associated with osteoclast cell. تجي الاوستيوكلاست cell هي اللي تاكله للعظم. حتى ينكل العظم there are three processes take place during bone resorption. تعرفون ان العظم يتكون اورجانيك وان اورجانيك واحنا مرات من ناكل الان اورجانيك والاورجانيك تخلف لنا مخلفات. هاي المخلفات لازم هم تنزال. فاذا عندنا راح تصير 3 بروسيسز بالبون ريزوربشن. اول شيء نذوب الان اورجانيك. تذويب الان اورجانيك يسموها ديكالسيفيكيشن. اذا الديكالسيفيكيشن از اتشيف من يذوبها؟ قلنا الاوستيوكلاسيال النهايات مالها بها فولدنج سميناها رفلد اند او رفلد بوردر. ليش صارت رفلد او فولدنج؟ حتى نزيد السيرفيس اريا حتى تاكل العظم. اذا decalcification is achieved at the ruffled border of osteoclast by secretion of organic acid. زين هذا الاورجانيك اسيد اللي هو الاستيك اسيد زين هو اللي ياكل العظم. اذا لما نكل الان اورجانيك يعني نكل الكالسيوم هيدروكسي ابيتايت كريستال ايش ضل عندنا؟ degradation of organic matrix. لازم الاورجانيك هم تنكل. اذا الاورجانيك ماتريكس is achieved by the activity of تنفرز من السيل تفرز لنا مادتين هي الكاتيبسين زائد اللايزوزايم. اذا اللايزوزوم هو اللي ياكل لنا الاورجانيك ماتريكس اوف ذا بون. ايش ضل عندنا؟ transport of the product is achieved تنقل to the extracellular fluid and to the blood vessels system. يعني تعرفون قلنا عندنا اوستيوسايت سيل ومتصله وين بها فيرجن سيستم كله. هذا من صار ويست برودكتس النقل كله لبرا. ايش ضل عندنا؟ بون ريموديلنج عمليه بون فورميشن اند بون ريزوربشن يسموه بون ريموديلنج. بون is sensitive to pressure and to tension. والله هذه اتركوها ما مطلوبه منكم شويه طويله هاي بدنا نلغيها. ايش ضل عندنا؟ انتبهوا الى هذا الجدول حتى تفهمونه. هذا الجدول قلنا العظم حاله حال اي ستركشر من دي يتكون بون فورميشن لاير باي لاير لاير باي لاير يكون لنا خطوط زمنيه. اذا العظم حاله حال الانامل حاله حال الدنتين حاله حال السيمنتر يكون لنا خطوط زمن. خطوط الزمن اللي كونها العظم 3 خطوط مع الزمن: ريستنج لاين، ريفرسال لاين، فينت لاين. زين اول وحده انتبهوا ريستنج لاين. تذكرون عندنا اللاميلر بون يتكون لاير باي لاير يعني العظم بدت الخلايا اوستيوبلاست تكون عظم وقفت ارتاحت ردت اشتغلت فهي وعد ترتاح تكون نخاط. اذا الريستنج لاين ديمونستريت انكريمنتال باترن اوف بون فورميشن. زين يعني له علاقه ويا من ويا الاوستيوبلاست اللي هي اللي تكون العظم. ما نجي ريفرسال لاين عندنا عظم يتكون وعظم ينكل. ما هذه الريفرسال لاين they indicate post
osteoclastic activity، يعني خلايا تاكل العظم. اذا له علاقه ويا الاوستيوكلاست سيل. ماشي. الفينت لاين هذا ايش يصير؟ تتذكرون بالبدايه قلنا اول من يتكون العظم يتكون عندنا فايبر. هاي الفايبر اتجاه الفايبر كونا فايبر، وقف، رد اشتغل، كونا فايبر، فعكس باتجاه 45 درجه. فالفايبر من تكون لاير بعدين، يعني تكونت لنا كولاجين فايبر، وقف، رد غير الدايركشن ماله 45 درجه، كونا فايبر، غير، هم كونا فايبر. هذا الخط اللي يفصل تغيير اتجاهات الفايبر، الكولاجين فايبر، قبل ما يتكون عظم يسموه فينت لاين. اذا هسه افتهمنا الايش؟ انكريمنتال لاين اوف بون. الريستنج لاين له علاقه ويا الاوستيوبلاست. الريفرسال لاين له علاقه ويا البون ريزوربشن، يعني الخلايا تاكل عظم، اوستيوكلاست. بينما الفينت لاين له علاقه باليمن بالخلايا اللي تكون الكولاجين فايبر. ماشي، لان تشنجز بالدايركشن مع الكولاجين فايبر. ماشي. نيجي هذول من ندرسهم. زين، الريستنج لاين بالهيموتكسلين اند ايوزين نخشعه. الريفرسال لاين نخشعه. الفينت لاين هذه يحتاج سبيشالستين يسموها سيلفر انبرجنيشن، يغمسوها بالسيلفر حتى ممكن نخشعه لهذا الفينت لاين. شلون شكله؟ هذا من نجي ندرسه هيستولوجيكلي. زين، شلون لونه؟ دارك بلو، ازرق عميق كريستنج لاين. كريفرسال لاين هم دارك بلو. بينما الفينت لاين بلاك لاين، خط اسود. زين، اما نيجي ندرسهم بالديكالسيفايد والجراوند سكشننج نخشع الريستنج لاين، نخشعه. نيجي الريفرسال لاين نخشعه بالديكالسيفايد وبالجراوند سكشننج. بينما هون كولاجين فايبر بالديكالسيفايد ان ديكالسيفايد نخشعه، لان الاورجانيك هو اورجانيك كولاجين فايبر، فراح نخشعه بس راح يروح الان اورجانيك. ماشي. نيجي الشيب مالته. الريستنج لاين انجليتد متموج، خط غيح جاي ما عدل. بينما بالريفرس لاين سكالوب نازل وطالع سكالوب. بينما الفينت لاين خط اسود عدل. ماشي. هاي الثلاث ديفرنس بالانكريمنتال لاين مع البون. ريستنج لاين، ريفرسال لاين، فينت لاين. الريستنج لاين مع الاوستيوبلاست سيل يندرس بالهيموتكسين اديوسين، لونه ازرق غامق. زين، بالديكالسيفايد اند جراوند سكشننج نخشعه وشكله انجوليتد متموج. الريفرسال لاين هذا يمثل لنا الاوستيوكلاستيك اكتيفيتي ويندرس بالهيموتكسلين نخشعه، يبين على شارك دارك بلو لاين. زين، وندرسه بالديكالسيفايد بالجراوند سكشن ويبين على شكل سكالوب لاين. ايش ظل عندنا؟ عندنا الفينت لاين، هذا يمثل لنا الايش؟ الكولاجين تشنجز بالايش؟ بالدايركشن اوف كولاجين فايبر. زين، وسبيشالست هي سيلفر انبرجنيشن ويبين على شكل خط اسود عدل. زين، وبالديكالسيفايد نخشعه. هذه الصور مالتنا مال الايش؟ الريسنج والريفرسال لاين تخشعه، موجوده هاي مجرد الحكي معاد بالسلايدين. هذا وهذا نفس الشيء تخشعونه. خط ازرق المؤشر مؤشر علينا الريسنج لان خط انديوليتد يعني شويه متموج. ماشي. هذا مال الاوستيوكلاستيك تخشعونه سكالوب، وهذا الشرع ماله. ايش ظل عندنا؟ احنا عندنا الهيلينج مال البون. زين، شلون يصير؟ during healing of صار عندنا كسر او شلعنا السن او extraction of food داخل مكان الشلع او مكان الكسر، راح يتكون عندنا there is an embryonic type of bone is formed. هذا الامبريونيك بون اللي راح يتكون نتيجه البون هيلينج افتر اكستراكشن او فراكشر. زين، يسمونه ووفن بون. ووفن بون WOVEN ووفن بون. ماشي. زين، ووفن بون بينه 4 خصائص، هذه اللي موجوده. غشعوا بينه الاوستيوسايت سيل عددها كبير، جريت نمبر ان سايز وحجمه كبير، والتسلسل مالته irregularly arranged. هاي وحده. الكورس ماله irregular فايبر موجود، الكولاجين فايبر irregular. زين، تبدي بعدين reduce volume of inorganic substance. فلهذا من نجي ناخذ راديوغراف شلعنا السن او نجي ناخذ كسر، الكسر من ناخذه بالبدايه راديوغراف نخشع مكانه سواد او مكان الشلع اسود. ليش؟ reduce volume of inorganic، بعد ما تكون عندنا اورجانيك، بعد ما بيله كالسيفيكيشن، مجرد عندنا بس اوستيوسايت سيل بداخله وعدده كبير وما منتظمه، والفايبر اللي تكونت عباره عن كولاجين فايبر ما منتظمه. زين، وجريتر اماونت اوف اورجانيك سبستانس.
ذا ووفن بون ايش يصير؟ later be replaced by laminar bone، يصير بينوكالسيفيكيشن يتحول الى laminar bone. بالاشعه ذا ووفن بون appear empty، فراغ او more radiolucency because the socket is almost filled with immature bone، لان هذا العظم نخشعه ممتلئ بايش؟ immature bone. هذا ما متعلق بالووفن بون، وهذا الشرح مالته اندر ذا مايكروسكوب، شرح كلش بسيط. الفانكشن مال البون بس يريد التعداد ماله تحفظوا لي. كم فانكشن عندنا؟ بروتكشن، اتاتشمنت، سبورت، شوك ابزوربر. ماشي، هذا لغيده. الاي تشينجز اوف اليفيولار بون بس تحفظوا لي هاي النقاط. ذا اليفيولار سوكيت مع العمر يبين سكالوب، هاي وحدي. بون مارو appear to have a fatty infiltration، يعني البون مارو مكان ما كان ريد مارو وكونه ريد بلس سيل وايت بلس سيل، هون بس بينه فات ويا الاول. وتبدي عندنا عوامل ايش؟ الاوستيوبوروسيس، هشاشه العظام، indicate loss of bony element، لان راح نفقد كالسيوم فيصير عندنا اوستيوبوروسيس. وعندنا الانترنال ترابيكولي ارينجمنت تكون ايش؟ more open which indicate bone loss، لان فقد جزء من العظم فالبون ترابيكولي تكون الفراغات بيناتهم